السلام عليكم. اليوم غنبداو اول درس بالنسبه الاولى بكالوريا اللي هو اللوجيك او الدرس ديال المنطق. غنشوفوا كاع زعما الفقرات ديال هذا الدرس. نحاول ندير واحد الملخص ديال غادي نطرقوا للتمارين باش نفهموا مزيان واكثر هذا الدرس. الوغ اول حاجه كنبداو بها في هذا الدرس كنهضروا بزاف على لي بروبوزيسيون اولا بالعربي عباره. غنبقاو نهضروا على عطينا عبارات العمليات على هاد لي بروبوزيسيون. alors اولا شنو هو proposition? Proposition est une énoncé formé d'un assemblage de symboles ou de mots auquel une valeur de vérité vrai ou faux peut être attribuée. هي عباره فيها بعض المرات كلمات اولا دي سامبول اللي كتقبل جوج الحوايج، يا انها تكون فغي يا انها تكون فوس. مثلا كنجي كنقول لك هاد السبوره مثلا كحله، واش هذا انا عطيتك عباره، الوغ انت هاد العباره يا اما تكون صحه ولا خطا على حسب التفكير ديالك ولا على حسب مثلا شنو كتشوف انت كتبان لك بلي بيضه. دونك هاد العباره فهي فوس نا بروبوزيسيون. ومن بعد غادي نشوفوا شنو هما لي كونتيفيكاتور اولا بالعربيه المكممات. الوغ شنو كيعنيو هادو؟ هما مجموعه من دي سامبول اللي خصنا نكونوا عارفينهم. عندنا كيلكو سوا اشكون ديجا شفتوهم اولا اول مره. الوغ هذه كتعني كيلكو سوا، هذه كتعني il existe وهذه il existe ان اونيك، يعني هذه كاين واحد دابا هذه مهما يكون يعني كاين في اي بلاصه، هذه يوجد وهذه يوجد وحيد، يعني هذه اكزيستانسيال وهذه اكزيستانسيال اونيك. il existe ان اونيك يعني غير واحد اللي كاين، هذه اكزيست، هذه او موان. يعني هذه شنو كتقول لنا؟ يوجد واحد او لا اكثر، يعني على الاقل راه كاين واحد. هذه راه كيفين ما مشيتي كاين. باغ اكزومبل كنقول لك انا عندي واحد السله د الليمون، الوغ فين ما هزيت انا من هذيك السله اشنو غادي نلقى؟ غادي نلقى الليمون حيت هذيك السله كلها فيها الليمون. يعني كيلكو سوا انني فين ما انا هزيت راه غنلقى مثلا الليمون. هذه فقط اكزامبل. الوغ كيلكو سوا. دابا غادي ندوزو لي زوبيراسيون sur هاد لي بروبوزيسيون. اوبيراسيون sur les propositions. alors شنو هما لي زوبيراسيون؟ هما عمليات كنقدروا نديروهم على شي عباره. اول وحده واللي كتخدم بها بزاف غادي نعطيكم فقط مع اون جينيرال، وابري لي ديتاي راه غيكونوا في لي زيكزارسيس. اول حاجه واللي كيركزوا عليها بزاف في لي زيكزارسيس غالبا كتكون هي لا نيغاسيون. شنو هي لا نيغاسيون؟ هي النفي. باغ اكزومبل قلت لك انا 2، اشنو هو 2؟ ايت ان نومبر بير. عطيني النيغاسيون ديال هذه، يعني العكس ديالها شنو؟ 2 اي ان بير. فوالا هذا هو النيغاسيون. او باغ اكزومبل الوغ هنا بروبوزيسيون بعض المرات كنرسمو نديروا لها بي، غالبا بي. وكاينه واحد الحاجه اخرى ما قلناش هنا هي فونكسيون بروبوزيسيونيل. الوغ يا اما يقول لك بي يا اما يقول لك بي دو اكس، يعني بدلاله واحد اكس. الا كانت بي دو اكس راه هذه فونكسيون بروبوزيسيونيل، كانت غير بي بوحده فهذيك راه كتسمى بروبوزيسيون. راه عندهم ميم برينسيپ، يعني ما يتلفوكمش. الوغ هنا عندنا لي بروبوزيسيون، عندنا الكونسيفيكاتور. انا كنهضر على لي زوبيراسيون سور هاد لي بروبوزيسيون. قلنا لا نيغاسيون. فاش كنقول لك بي شنو هو لا نيغاسيون ديال بي؟ هي بي بار اولا هي كو بار، كتعني لا نيغاسيون ديالها. الوغ حاجه اخرى ما هضرناش عليها اللي هي لي طابلو دو فيريتي. شنو هو طابلو دو فيريتي؟ طابلو دو فيريتي اولا جدول الحقيقه. باغ اكزومبل انا نعطيكم طابلو دو فيريتي دابا ديال النيغاسيون. عندي واحد العباره، هاد العباره شنو كتقبل؟ ونعطيك هنا النيغاسيون ديالها. عباره شنو خصها تكون؟ يا اما فغي يا اما فوس. قلنا عباره كتقبل جوج حوايج، يا فغي يا فوس، ما عندناش الوسط. الوغ غالبا فغي كيرمزوا ليها ب1 و فو بزيرو. يعني يا اما تلقاو طابلو دو فيريتي اللي فيها هاد لي مو فغي او فو، اولا تلقى فيها 1 0. 1 راه كتعني فغي
او زيرو كتعني فوس. الا كانت هاد البروبوزيسيون فغي الوغ شنو هي لا نيغاسيون ديالها؟ بيان سور هي فوس. وإلا كانت هاد البروبوزيسيون اي فوس الوغ لا نيغاسيون ديالها سي فغي. صافي هذا هو الطابلو دو فيغيتي. وغنبقاو نفهمو فيه كاع هاد لي زوبيراسيون اللي جايين. الوغ دابا هضرنا على النيغاسيون اللي هي النفي. ندوزو ل اوبيراسيون اخرى اللي سميتها لا كونجونكسيون. لا كونجونكسيون شنو كتعني لا كونجونكسيون اولا بالعربيه العطف المنطقي؟ هي بحال كنقول لك و نعقلوا على باش هذه هي و شي حاجه وهذه غنبين لكم اكزامبل. الوغ هنا عندي لا كونجونكسيون باغ اكزومبل عندي دو بروبوزيسيون اللي حدا سميتها بي وحده سميتها كو. لا كونجونكسيون ديالهم كنديروا لها بهاد العباره هذه. اون فرونسي كنقولوا اي الوغ واو ولا اي باش تعقلوا عليها. الوغ هنا غنشوفوا الطابلو دو فيغيتي باش نعرفوا هذه. الوغ عندي هنايا دو بروبوزيون بي وعندي كو. داكوغ. الوغ دابا بغيت نعرف شنو هي لا كونجونكسيون ديال هاد الجوج. باغ اكزومبل عندي الاولى ان هاد لي دو سون فغي، وحده فغي وحده فوس، وحده فوس وحده فغي وبجوجهم فوس. الوغ شنو كتعني هاد اي؟ الوغ قلنا اي يعني هذه صحيحه وهذه صحيحه. شنو المجموع ديالهم؟ صحيح. الا كانت هذه صحيحه وهذه خاطئه اشنو خصنا؟ و يعني بجوجهم خصهم يكونوا صحاح، دونك راه فوس. الا كانت وحده صحيحه وحده خاطئه فوس يعني هذه فقط كتكون صحيحه الا كانوا بجوجهم صحاح. وباش تعقلوا على حاجه اخرى بحال واحد التقاطع ديال جوج مجموعات، عندي المجموعه بي وعندي المجموعه كو، عندي واحد التقاطع ديالهم يعني هاد البلاصه هذه شنو كيكون فيها؟ كيكون فيها هذاك الشيء اللي بغي فيهم بجوج يعني المشترك بيناتهم. هاد الشيء اللي مشترك بهم هو هاد لا كونجونكسيون. هاد الشيء هذا هو هاد بي كونجونكسيون اولا بي اي كو. داكوغ. ندوزو دابا ترم اخر او لا اوبيراسيون اخرى اللي هي لا ديسجونكسيون. لا ديسجونكسيون الوغ هذه الا كانت هذه و فهذه هي او. الا كانت هذه اي هي باغ هي او. الوغ بي او كو يعني وحده فيهم تكون صحيحه. الوغ فاش غادي نجيو نديرو الطابلو دو فيغيتي ديالهم اي كو. الوغ لا كانت هذه صحيحه وهذه صحيحه، هذه صحيحه هذه خاطئه، هذه خاطئه هذه صحيحه، بجوجهم خاطئين. غنشوف الا كانوا بجوجهم صحاح مزيان، راه بجوجهم صحاحين راه صافي يعني التقاطع ديالهم حتى هو زعما المجموع ديالهم صحيح. هذه بحال داكشي المجموع ديالهم. نجيكم هذاك الشيء ديال المجموعات عاوتاني. ها هي بي وها هي كو. اشنا هي بي او كو؟ يعني بحال داكشي لونيون ديالهم، هذه لانترسيكسيون وهذه لونيون يعني هادشي كامل اللي هنايا كامل. داكوغ. الوغ الا كانوا بجوج صحاح فراه صحيحه، كانت وحده فيهم اللي صحيحه فراه صحيحه، كانت وحده فيهم اللي الاخرى حتى هي صحيحه والاخرى خاطئه حتى هي صحيحه، بجوجهم خاطئين لا. هنا الهدايا هي يعني الوحيده اللي كتكون فيها خطا هي فاش كيكونوا بجوجهم فوس. لي دو بروبوزيسيون سون فوس. سي بون. شنو بقى لينا؟ الوغ سي بون. داكوغ. بقات لينا لامبليكاسيون و ليكيفالونس. الوغ عندنا لامبليكاسيون بالعربيه هي الاستلزام. فاش كنقولوا شي حاجه كتامبليكي شي حاجه يعني الا انطلقنا من شي حاجه غنوصلوا شي حاجه. الوغ من بعد غادي نفهموها بالضبط. الوغ لامبليكاسيون عندي بي وعندي كو، وعندي بي امبليك بجوجهم صحاح. الا مشيت من الحاجه اللي هي صحيحه وعطاتني حاجه صحيحه فراه هادشي عادي. انت جيتي ليا بحاجه صحيحه ضروري خصك تلقى شي حاجه اللي هي صحيحه. يعني بحال كنتي نطلقتي من واحد العباره، نطلقتي من واحد المعطى وعطاك واحد النتيجه. الا داك المعطى كان صحيح والنتيجه كانت صحيحه فراه صحيح. داكوغ. عطيتك واحد المعطى اللي هو صحيح وخرجتي ليا في نتيجه اللي هي خاطئه، راه ما يمكنش. دونك انت اللي خاطئ يعني شي حاجه تما الغيزونمون ماشي هو داك. الوغ فاش كتكون خاطئه وكتعطيك
فاش باردون صحيحه وتعطيك الخطا راه ما يمكنش، سي فو. جيتي ليا من شي حاجه خاطئه وعطاتك شي حاجه صحيحه فراها بوسيبل تكون صحيحه. هذه كيتلفوا فيها الناس بزاف، ولكن عقلوا عليها. الا جينا من حاجه خاطئه عطاتنا حاجه صحيحه راها صحيحه. كانوا بجوجهم خاطئين، يعني مشيت من الخاطئ وعطاني الخاطئ راه سي نورمال يعطيك خاطئ، هذه صحيحه. داكوغ. الوغ هاد الطابلو دو فيريتي ديال لامبليكاسيون يكفي فقط انكم تفهموا بهذه الطريقه، راه غادي تعقلوا عليه دغيا. دابا ندوزو الاخر اللي هو ليكيفالونس اولا التكافؤ. خليه نفسو نبدل غير هاد لي ريزولطا. الوغ هادي لامبليكاسيون هي هكا، و ليكيفالونس كنرمزو ليها بحال هكا. الوغ ايكيفالونس يعني اشنو هو الفرق بين ليكيفالونس و لامبليكاسيون؟ حتى ليكيفالونس الوغ الا شفتو هنا كاين سهم غادي وسهم جاي، يعني كنجي من العباره لهادي لهادي ونقدر نجي من هاد العباره لهاد العباره. يعني فاش كنقول لك السطر الاول كايكيفالي السطر الثاني ايكيفالونس السطر الثالث، يعني حتى لا جيت بحال هكا راه خص يبقى هادشي صحيح. يعني الا جيت من السطر الثالث خصني نخرج في السطر الثاني وخصني نخرج في السطر الاول، هذا هو ليكيفالونس. لامبليكاسيون لا، عندها غير سونس وحده، يعني فقط انها كديك ولكن ما تجيبكش. يعني الا انطلقتي مثلا من الثالثه ما غاديش طيحي في الثانيه، ولا انطلقتي من الثانيه الوغ هذا هو لا ديفيرونس بين لامبليكاسيون و ليكيفالونس. نشوفوا قلنا الطابل دو فيريتي. الوغ قلنا لا مشينا لحاجه صحيحه او طحنا في حاجه صحيحه راها صحيحه مزيان، مشينا لحاجه اللي هي صحيحه وطحنا في حاجه اللي هي خاطئه الوغ هنا سي فو، يعني شي حاجه ما هياش. مشينا من الحاجه اللي هي فو وخرجنا في حاجه صحيحه فو، لان هذا هو الفرق بين لامبليكاسيون و ليكيفالونس، حيت خصني يكون صحاح في لي دو سونس. داكوغ. دونك هذه كتكون فوس، وهذه الا مشينا بيان سور لحاجه خاطئه راها سي فري. يعني ديما الخطا راه خصو يعطيك الخطا، دي فوا اللي كيعطيك صحيح هذه فقط صحيحه في لامبليكاسيون ماشي في ليكيفالونس. هنا سالينا لي زوبيراسيون سور لي بروبوزيسيون. الوغ هادو عقلوا عليهم مزيان، هاد لي تيرم اللي هضرنا عليهم لحد الساعه، باش فاش نمشيو ان شاء الله لي زيكزارسيس ما يبقاش تعرفوا مثلا يقول لك هضر لي على لا كونجونكسيون اولا شي اكزرسيس باغ اكزومبل في ليكيفالونس على لامبليكاسيون، غاتجيك هاد لو مون غريبه. ضروري ندوزو من الدرس عاد نمشيو لي زيكزارسيس. كاين الناس اللي كيبغيو ينقزوا هاد المرحله ديال الدرس ومشيو لي زيكزارسيس، راه ما خدامش هاد الطريقه هادي، حيت ديما كتبقى تبان لك الشينويه في لي زيكزارسيس. الوغ ضروري خصني نعرف هادوك لي مو كلي اللي خدامين بهم في هاد الدرس، عاد نقدر انني ما يمكنش انا ما عارفاهاش هاد لي مو كلي شنو كيعنيو اصلا وغنمشي خصني نفهم ليكزارسيس، راه سي با شي بحال هكا كيكونوا ما كنخدموا. دابا غندوزو لا بارتي اللي مهمه حتى هي في هاد الدرس اللي هي لي تيب دو ريزونمون. لي تيب دو ريزونمون اولا نقدروا نلقاو حتى لي لوا لوجيك، يعني هما قوانين منطقيه كنطبقوها باش نوصلوا باغ اكزومبل لواحد الريزولطا. الوغ نهضروا على اول واحد واللي هو نهضروا زعما الساهلين، نبقاو غاديين نشوفوا كل ريزونمون شنو كيعني. الوغ عندي لو ريزونمون par contre-exemple. اشنو كيعني هذا؟ انني كنعطيك واحد الكونتر اكزامبل، واحد مثال مضاد للعكس، ولكن خصكم فريمون تكونوا فاهمين، يعني ماشي غير اجي وتعطي اكزامبل هكاك. ندوزو دابا الريزونمون بار ايكيفالونس. عرفنا شنو هو ليكيفالونس؟ باش كنقول لك هاد السطر كي ايكيفالي هاد السطر الثاني، فضروري الا مشيت من لهنا يكون صحيح ومن لهنا اوسي يكون صحيح. داكوغ. هذا هو ليكيفالونس، ونعطيكم واحد ليكزامبل ساهل ديال ليكيفالونس. باغ اكزومبل exercice montrer que a au carré plus b au carré est égal à 2ab implique que a est égal à b. كيفاش غادي نخرجها؟ الوغ هنا غادي نجي انا هذه كتبان لي بحال شي متطابقه هامه، غنجي a au carré plus b au carré moins 2ab est égal à 0. انا جبت هذه لهنا بيان سور غتبدل الاشاره، هادشي ما غاديش نهضروا عليه دابا في السيزيام، هادشي ديال السانكيام وديال الاعوام اللي قبل، ضروري تكونوا
هادشي يجيكم عادي. الوغ هنا هادي قلنا متطابقه حمه. الوغ شنو هي ا موان بي؟ الوغ هي ا موان بي لو تو او كاري تيغال زيرو. الوغ هنا نقدر ندير غاسين، يعني غيمشي ليا ليكيفالونس غيمشي ليا لهذا. يعني شنو كتعني هادي؟ ان ا موان بي تيغال زيرو. يعني الا كانت هاد ا موان بي او كار كتساوي زيرو، بيان سور راه حتى ا موان بي تيغال زيرو. داكوغ. الوغ شنو هادي كتعني؟ ان ا تيغال بي. هاني مشيت من لهنا دونك مزيان. الوغ نقدر نمشي من لهنا لهنا غنشوف ا كتساوي بي. بغيت نجيب بي موان بي هنايا، بيان سور غتبقى هنا صفر، هي هادي ا موان بي كتساوي صفر. بغيت نرفعها اس 2 ماشي مشكل، حيت هادي زعما ايكال، دونك غادي نرفع او كاري كتبقى صحيحه. وهادي غادي نجي نبص زعما نفككها كتعطيني هي هادي وهادي هي هادي. دونك مشيت في لي دو سونس صحاح. دونك دابا عندي الحق انني نكتب هكا بيناتهم. راه هاد لي سامبول ما كنجيش وكنكتبهم غير حيت رشقات ليا، نو، خصهم يكونوا صحاح. علاش انا درت ايكيفالونس؟ علاش ما درتش امبليكاسيون؟ حيت صحيحه في لي دو سونس، نقدر نمشي ونجي ما كاين حتى شي مشكل. الوغ هذا اللي درت دابا انايا سميتو لو ريزونمون بار ايكيفالونس. سي بون. ندوزو لنوع اخر ديال لي ريزونمون هو الكونترابوزيسيون. الوغ هنا غادي ندير هادي بحال هكا باش نعقلوا عليها. هنايا قلنا كنعطيو الكونتر اكزامبل. الوغ هنا الكونترابوزيسيون اولا الريزونمون انديريكت شنو كيعني؟ باغ اكزامبل باش مونطري، الا قلت لك مونطري كو بي امبليك كو، انت شنو كتمشي دير باستعمال هاد الريزونمون هذا؟ كتمشي تمونطري ليا on montre que Q bar t'implique P bar. On a un exemple. باش نفهمو مزيان. Exemple. Montrer que des fois les exercices qui utiliser le raisonnement par contraposition ou la par équivalence. Des fois non. هما كيعطوك انت لو شوا انك تشوازي ان ريزونمون غتختار. دونك ضروري تكون عارف كاع لي تيب ديال لي ريزونمون. بالنسبه لهاد لي ريزونمون كل استاذ شنو كيفضل، وكاين اللي كيعطي باغ اكزومبل هاد شي وحدين جوج اللي ما كيعطيهمش، كل شنو كيفضل، وكاين اللي كيعطيهم كاملين. الوغ هنا غنعطيو اكزرسيس اللي هو قلنا مونطري كو ا ديفيرون ديال موان 1 sur 2 b كتامبليكي ليا بلي a moins b sur a plus b تيغالا ديفيرون دو موان 3. غير واحد الغومارك فين ما تلقاو كي مونطري كو هادي ديفيرون ماشي ايغال ديفيرون، فغالبا كتخدموا بهاد الكونترابوزيسيون. داكوغ، هاد الريزونمون بار كونترابوزيسيون. الوغ قالوا لي هنايا عندي مونطري كو بي تيغالا كو، اشنو غندير؟ غنمشي مونطري كو كو بار امبليك بي بار. فاش كندير البار كتحيد لي هاد لا ديفيرونس وكنخدم بليغال عادي. الوغ هنا شنو غندير؟ on va montrer que a moins b على a plus b تيغالا 3 كتامبليكي لينا a تيغالا 1 sur 2 b. غنمشيو نشوفو واش هادشي هو صحيح. غنجي لهادي. الوغ عندي a moins b على a plus b تيغالا 3. غنطلع هادي هنا équivalence ماشي مشكل. الوغ a moins b تيغالا 3 عامل a plus b تيغالا 3a plus 3b. par exemple هادي moins 3 moins 3b. alors a moins b تيغال هنا غنجيب لي a هنايا ولي b هنايا باش نسهل عليها. a plus 3a تيغالا b moins 3b. هذه هي 4a تيغالا moins 2b. يعني a تيغال غنجيب 4 هنا غتولي لنا moins 2 sur 4 b اللي هي moins 1 sur 2 b. دونك هاني خرج في النتيجه اللي قالوا لي. غنمشي من هذه وغنامبليكا تعطيني هنا. نقدروا باش ما تجيكم سهله نديروا بحال هكا، ولكن حتى ليكيفالونس راه صحيحه ماشي مشكل. دونك هنا كتعطينا امبليك a تيغال moins 1 sur 2 b.
الوغ هنا شنو استعملت لو ريزونمون باغ كونترابوزيسيون. الوغ كاين واحد لو ريزونمون اخر اللي هو ريزونمون باغ باغ اكزومبل ترانزيتيفيتي. شنو كيعني هاد ترانزيتيفيتي؟ الوغ هو باغ اكزومبل فاش كيقول ليا بي كتامبليكي كيو وهاد كيو كتامبليكي ار. الوغ شنو كيعني هادشي؟ بلي بي كتامبليكي ار. حتى هو ساهل ودي فوا كنستعملوه في لي زيكزارسيس. غنمشيو لاخر ريزونمون اللي هو مهم بزاف وغتخدموا به في الباك تقريبا مزيان، سورتو في الدرس ديال لي سويت، وعقلوا عليه مزيان. هو لو ريزونمون بار ريكورونس. ريكورونس اولا البرهان بالترجع بالعربيه، هو البرهان بالترجع. الوغ هاد لو ريزونمون عنده دي زيتاب ا ريسبكتي. montrer que P de n est vrai pour n appartient à n. Bien sûr que ça peut être des exemples. Appartient, appartient ou n'appartient pas. D'accord? Alors, on a P de n est vrai pour n appartient à n. Alors, شوفوا اللي قالوا لك appartient de n دي فوا المهم نعطيهم لك باش نعرفوا كل وحده شنو كتعني. وهذه ايطوال شنو كتعني ان ايطوال؟ يعني الزيرو ما كاينش. وشنو هما لونسومبل دو ان؟ هو من زيرو الفوق. وضروري ترجعوا للدرس ديال لي زونسومبل. في الاخر ديال الفيديو غادي نديروا واحد المراجعه خفيفه على لي زونسومبل، ولكن هضرنا في الفيديو ديجا ديتايي داك العام، دونك تقدروا تمشيو تشوفوه. وغنشوفوا نيت هنا دي زيكزامبل حيت غنستعملوا بزاف هاد لي زونسومبل في لي زيكزارسيس. الا ما كنتوش عاقلين عليهم ولا عارفين شنو كيعنيو راه ما غاديش تقدروا تجاوبوا على دي زيكزارسيس. داكور؟ الوغ هنا نرجعوا لا ريكورونس. فاش كيقولنا مونطري بلي بي دو ان اي فري بور ان ابارتيان ا ان، الوغ شنو كنقولوا هنايا؟ كنمشيو هنا الا كان ان كناخذوا زيرو، الا كان ان ايطوال كناخذوا 1. شنو كنديروا؟ كنقولوا بور ان تيغال زيرو. كنلقاو بلي هاد بي ديال زيرو اولا ان تيغال زيرو اي فري. هاد زيرو قلت لكم تقدر تكون 1 على حساب لونسومبل اللي عطاكم. ديما كنمشيو البديه ديال هاد لونسومبل هذا. هنا البديه هي زيرو، هنا البديه ديال 1، دونك يا اما زيرو يا اما 1. كنشوفوا بلي هاد العباره صحيحه في هاد العدد هذا اللي هو ان زيرو باش كنبداو. الوغ شنو كنديروا؟ الوغ اون سوبوز كو on suppose que Pn est vrai. لقيناها فري فوحده كنقولوا بلي راه اوكي راه تقدر تكون فري، كنسوبوزو بلي فري. وخصني نمونطري كو on montre que P ديال n plus 1 est vrai. يعني كنقول في الاول لقيناها فغي بالنسبه للعدد الاول، تنسوبوزو بلي راها فغي نيت، وكنمشيو خصنا نبينو حتى ديك بي ان بلس 1 حتى هي فغي. الوغ غير عقلوا مزيان على هادشي في الدرس، راه غادي نخدموا به مزيان في لي زيكزارسيس. داكوغ؟ الوغ لا بينا هادشي، دونك راه بي دو ان اي فغي. الوغ بي دو ان اي فغي. فوالا هذا هو الدرس ديال اللوجيك كامل بكاع لي بارتي ديالو. ودابا قلنا غادي نديروا واحد المراجعه خفيفه على لي زونسومبل باش نخدموا فيهم في التمارين. الوغ هنا نجيو لي زونسومبل. نبداو من لونسومبل الاول اللي هو ان مجموعه الاعداد الحقيقه الطبيعيه، انسومبل دي زونتيي ناتوريل. دي زونتيي ناتوريل يعني طبيعيه، اللي كنلقاو في الطبيعه. كنلقاو شجره، تفاحه، ما كنلقاوش في الطبيعه نص شجره، ربع انسان، او يعني داكشي كيكون في الطبيعه هو 0 1 2 3 4. يعني هما الاعداد 0 1 2 3، ما فيهم الفاصله، ما فيهم كسر، ما فيهم جذر، ما فيهم حتى شي حاجه، اعداد بوحدهم. يعني 0 1 2 3 الى اخره. من بعد كندوزو لونسومبل زد اللي هي انسومبل دي نومبر ريلاتيف، اللي هما الاعداد النسبيه. اشنو هما هاد لي نومبر ريلاتيف؟
هو نفسهم هادو غير كنزيدو عليهم ناقص. يعني هنا كان عندنا 0 1 2 3، هنا كتولي عندنا موان زا موان 2 موان 3، يعني اعداد اللي هما نسبي يعني سالبين، ولكن حتى هما ما فيهمش الفاصله وما فيهمش الكسر ما فيهمش الجذر. ردوا البال. من بعد كاينه لونسومبل دي اللي هي لي نومبر ديسيمال اولا الاعداد العشريه. الوغ شنو هما هاد الاعداد هادو؟ هما اللي نقدروا نكتبوهم على شكل كسر، على شكل ا سور بي. او المساله اللي درنا ا سور بي باغ اكزومبل في الكالكولاتريس كتعطينا واحد العدد اللي هو محدود، مثلا 0.3 0.35 0.413 باغ اكزومبل، يعني اعداد اللي هما كينتهيو. داكوغ؟ ردوا البال، اعداد اللي هما مورا الفاصله محدوده، محدود مورا الفاصله، هادو هما اللي كنقدروا نقولوا انهم كينتميو للدي. فاش كنقول لك باغ اكزومبل 1 sur 3، الا درنا بالكالكولاتريس كتعطينا اعداد اللي هما ما كينتهيوش. الوغ هاد العدد هذا نابارتيان با ا دي. داكوغ؟ الوغ عقلوا مزيان حيت هاد لي كيسيون حتى هما كيتحطوا. من بعد غادي ندوزو لي نومبر راسيونيل اللي هما كو راسيونيل. هاد راسيونيل اغلبيه الناس كيخلطوا بينهم وبين الديسيمال، حتى هما اعداد اللي كنقدروا نكتبوهم على شكل ا سور بي، غير هما غير محدوده، مثلا ا سور بي ولكن كيساويو 0.0 بزاف، يعني باغ اكزومبل 3 3 3 3 وكيبقاو غاديين بحال هكا. هاد الاعداد هادو كنقولوا بلي راه كينتميو كي، ولكن كاينين شي اعداد اللي ما كينتميوش لكي. الكو باغ اكزومبل غاسين دو، عقلوا عليها بزاف كيسولوا عليها شنو هي غاسين دو، ما كينتميش لينا الكو حيت ما كنقدروش نكتبوه على شكل ا سور بي. بي حتى هو نابارتيان با ا كو. داكوغ؟ انا كنعطيكم دي زيكزامبل وغالبا كيكونوا في لي كيسيون. ولكن مثلا فاش غنجي نقول لك 1 sur 7، هذا كينتمي لكو، واخا فاصل فاش غندير 1 sur 7 في الكالكولاتريس تعطيني عدد اللي ما كيساليش، ولكن راه 1 sur 7 راه مكتوب على شكل ا سور بي، دونك راه كينتمي لكو. ومن بعد كنجيو المجموعه ار اللي هي جمع لينا هادشي كامل، واللي هي مجموعه الاعداد الحقيقيه لونسومبل دي نومبر غيال، اللي هي جمع لنا دي وجمع لنا كو. يعني اي عدد كينتمي لار فهو كينتمي لكو، كينتمي لدي وكينتمي لزد وكينتمي لان. دونك هذه هي واحد اللمحه بسيطه على لي زونسومبل اللي شفناهم قبل ولا نستعملوا في التمارين.